أرض الطيور الملونة. كان في زمن ما هناك بلدة مشهورة بطيورها الملونة، كانت تسمى أرض الطيور الملونة. كانت هذه الطيور خاصة بريشها ملون بكل الألوان الممكنة، وكانت تغني ألحاناً آسرة. ومع ذلك في يوم من الأيام تحولت جميع الطيور الملونة في البلاد إلى الأبيض والأسود. سادت أجواء حزينة وهدوء في الأرض. زارا، فتاة صغيرة تتجول في حزن، تمنت أن تعود الطيور الملونة إلى ألوانها الزاهية. في يوم من الأيام وجدت ساحراً قديماً يعيش في عمق الغابة. سمع الحكيم نداء زارا وقرر أن يساعدها. أعطى الحكيم زارا مهمة خاصة لاستعادة ألوان الطيور. كان عليها البحث في جميع أنحاء البلاد عن أحجار نيات ملونة. كان عليها العثور على حجارة اللون الأحمر والأزرق والأخضر والأصفر. بجرأتها بدأت زارا في مغامرتها. وجدت حجر اللون الأحمر بين الورود، كشفت حجر اللون الأزرق نفسه في فسيح السماء، كان حجر اللون الأخضر مخبأ بين أوراق الغابة الساطعة. أخيراً اكتشفت حجر اللون الأصفر بجوار زهرة ذهبية لمستها أشعة الشمس. عندما عادت زارا بالأحجارية، استخدمها الحكيم لاستعادة ألوان الطيور إلى مجدها السابق. مع استعادة الطيور لألوانها المفقودة، عادت الفرحة والسعادة إلى البلاد. بفضل شجاعة ولطف زارا، علقت أرض الطيور الملونة مرة أخرى بجمالها. عبر الجميع عن شكرهم لزارا، وصدحت البلاد بألحان بهية.